كمي تقنيو تخاتاتلتي كياشو تشانال لمون كم تلمود حدشتن أواناون زبلنا يوم زيناتات حزنا لكم قريبنا لنا سنة مكتتال إرترا نتي قدامي مينستر إثيوبيا عبايتو بزعبا سراويت إرتران قيح بحرن زهابو مجلسات حسورن فنفونن كتبل كونينا اتي إثيوبيا مراحيت مالين عبالات بايتو هاجرو اب زهابو مبرهي سراويت إرترا أبوان كنات تجراي قتلت زركبو قفعتاتن زمتان كم زفتأما كاسيسلو باتي مجلس إز تقطعت أسمرا منجست إثيوبيا أب أوانن دحرين كنات تجراي نسراويت إرترا زهابو مسكانان ميدالاتاتن هاجرن الزخاخرة أيح بحرن إثيوبيا نزل عالم تفلالهم كنبرع يخلون زبل مجلس عبيون أواج كنات مخانيو إرترا تنقف أبتي منستر زينا يمانا قبر مسكال بمنجد إكس عماسو يزهبو ملاش اتي بسم زي تغسو أبي حمد نقداي قوبطات قولان ملعلو قبل علي إرترا كوسر نزح السب حلاف الناس قدولون صورنا كنات أجندا مخنين مقبار زعلما إيلو منجست إثيوبيا مستي أبتي أوان اتوكينات مسالفتو زنبرة سراويت إرترا بخمس عينات قفعة وتقبارات كخصص إذن فلما أوانيو قدامي منستر أبي حمد نواي توكل تهزبي عبز اسمعو مدرة مس منجست إرترا كرحنتيز تلعالة قدايك أيح بحري سلزل على النايكونن كبل تزاربو سراويت إرترا أب كتما أخصم قبل علما سيزفت أمو جملاوج أفتقاف تقاومناك الريتا قليتنا اتي بأسي مسحوحات مبرمس هزبت قرعي كونن إلنا يوم جن أي سمعونان أمنستي إنترناشنال أبور حلقاتيت كلتشحن إسران حدن أبزوت أب أبتي كينات استساتفو تادرات إرترا أبت انتاويت كتما أكسوم بمئتاو أبوشتي كلتا معلتات بأمايت قطرو سلاموان سابات كمز قتالو نعيني مسخاخر كمز حبر وقاليت نيرو إرترا نتت أب بتركت نتقون كلا منجستي إثيوبيا جن استفت أما جهسات انتهاليو وشتاوي مرمرا كايد مخانو قاليت نيرو أبي حمد أبزنا يحج مقلتيو كلتي حيلتات نكتماتات تجراي كوقات أتصرو مسجمرو سراويت إرترا أبشرا عدوا أكسوم عدقرات حويسو عبايت كم زفرسة نبرات كم ززمتا إندستريتات كم زعنوان ماشيناري كم زوسدنون كاسيسو أبي أبت أوان بسموم زوعم لعلوات سبسلت عن قدات وتعينا بإرترا كم سدد بمحبار سراويت إرترا نتزكايد وعنوة قتلة دو كبلوات حساسيبو من بارو تغيسو مقالك نعتو سلسة معلت مسترفنا التيمتم أقميتنا نيرنا بزو حساب انتاي مالت كم زغانا يتردون نحنا جن كتماتات كنقاط أتركلنا الناس عويعتو سلازنبرو أبو قرون عتوم زعقت حيلي أسفيرنا إنا أب مقالعتينا يلو انت زي كوينو اتي كوينات مسويانا مخانو تاريفو مساخم يتخون إلنا يوم قدامي منستر أبي كنم حجي أب أخيبا باي توكل تهزبي بتدقاقا من سراويت إرترا كموقوس كم زتسمع جن أي رسعان أبز أوان بحطو أفدق بحري بزتفتر مسحاب كلتي منجستات بقالات أب مكساس تتأميدو مالو زمدنا كلتين هاجراس تبلاشوا عمونغو منجستي إثيوبيان هو حاتن تكينات كبقعو اللي بريتوريا مفرامو سعيبو كم زخانك أبي أبز مجلتيو تغيسو الله إرترا حوحات ملؤ بملؤ كيت أفأت كينات كزازة ما ينبرون بموال نتي سممع كم زتقاومتو اتقدامي منستر تزاريبو أبز أوان حيلتات تقراين سراويت إثيوبيا نابقالو كينات عمرحوم زغانيو كوينوم أبي أحمد قال أخرار زبالو كفال حوحات مس إرترا يشارخ علو بموال بباندانت كسيسو قدامي منستر أبي نعبالات بايتو كالتهزبي بزعبا قداي وداب إثيوبيا بدبلوماسي زرربنا معوات نتعرى لنا بسخونة يخون من قدقن أي كترفن يلو لو ما بزخونة مخنات زي كون مسيلون تقاطيرو تصبحك عقات أي كلنيو ناب زيد اللي شقر قدم مئتاونا جن بسلام بزرربن مفتعمو قبئي مثلا نيلو إثيوبيا ودب بحري اللاني لزعمن تفترو حقي جايز مثلا نزبالت قدامي منستر أب حد أوان أرجان انتركبناون كأيح بحرن إثيوبيا انتفلالهم كنبرو يخلن يوميلو كابتشاف متوع أقسام مقادشو زلنوعات 15 كيلومتر مخانو ززخا خرت قدامي منستر إثيوبيا 5 كيلومتر تراي كم زتحتتت زاريبو إثيوبيا كاب قد بهداسي يخون كاب من قد عير بتحيت بمهاب ودب بحري كتركب كم التدلي بمتقاس نتي مقبال دمار لا يكونو كم السمعو تزاريبو هابونا تراي ايكوننا نبل زلنا نتي كابانا زترفا وسدو زطفانا ينتولو دمو يقربلولنا قن إثيوبيا تفترو صقع حليف كامهاب أصقاميو مس وكلتي زتفلالي هاجرات عالم كتزراربون كلو بملو دمتي حتىخم نردعينا قن بسلام برب كينات كخون يبلون يوم زبلنا إلو
130 ሚልዮን ህዝቢ በዝሒ ኢትዮጵያ ንኩሎም ጎረባብቲ ዕዳ ከም ዝኾነ ዝገልጽ ቀዳማይ ሚኒስተር አብይ ኢትዮጵያ ወደብ ባሕሪ እንተዘይረኺባ ዝተለመቶ ብልጽግና ክትበጽሖ ኣይትኽእልን እያ ኢሉ። ኣብ ዲፕሎማሲ ጽቡቕ ግስጋሰ ከም ዘሎን ግዜ ወሲዱ ፍረ ዝህብን ብምጥቃስ ጉዳይ ወደብ ባሕሪ ብባለ ይኹን ብቦሌ ብዝኾነ ይኹን መንገዲ ምዕዋቱ ከም ዘይተርፍ ገሊጹ